هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. تغيير كابل مكنسة دايسون HD01 يعد عملية بسيطة يمكن القيام بها في المنزل. سنقوم في هذا الدليل بخطوات واضحة وسهلة لفعل ذلك. الخطوة الأولى: التحضير للأدوات. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة: مفك براغي صليبي ومسطح، كابل بديل لمكنسة دايسون HD01، قفازات لحماية يديك. الخطوة الثانية: فصل المكنسة عن مصدر الطاقة. قبل أن تبدأ العمل تأكد من فصل المكنسة عن الكهرباء لتجنب أي حوادث. الخطوة الثالثة: فتح الغطاء الخلفي. استخدم المفك لفك البراغي الموجودة في الغطاء الخلفي للمكنسة. احرص على الاحتفاظ بها في مكان آمن لتجنب فقدانها. الخطوة الرابعة: فصل الكابل التالف. بعد فتح الغطاء ستلاحظ الكابل الموصول. قم بفك البراغي التي تثبت الكابل في مكانه، ثم اسحب الكابل القديم برفق. الخطوة الخامسة: توصيل الكابل الجديد. خذ الكابل الجديد وقم بتوصيله بنفس الطريقة التي كان بها الكابل القديم. تأكد من توصيل الأسلاك بشكل صحيح. الخطوة السادسة: إعادة تركيب الغطاء. بعد التأكد من أن الكابل موصول بشكل صحيح، قم بإعادة تركيب الغطاء الخلفي وثبت البراغي مرة أخرى. الخطوة السابعة: اختبار المكنسة. قم بتوصيل المكنسة مرة أخرى بمصدر الطاقة، ثم اختبرها للتأكد من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل أثناء العملية أو لم تكن متأكدا من الخطوات، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. خدمة التشخيص المجاني: يمكنك الاتصال بنا لتحديد موعد للحصول على تشخيص مجاني للمشكلة التي تواجهها. سنقوم بفحص المكنسة وتحديد ما إذا كانت تحتاج إلى إصلاح أو استبدال أجزاء. تقدير التكلفة قبل الإصلاح. بعد التشخيص سنقدم لك تقديرا للتكلفة قبل القيام بأي إصلاحات. نحرص على أن تكون جميع التكاليف واضحة وشفافة حتى تتمكن من اتخاذ القرار المناسب لك. تغيير كابل مكنسة دايسون HD01 ليس بالأمر الصعب، ومع هذه الخطوات يمكنك القيام به بنفسك بكل سهولة. إذا كانت لديك أي استفسارات لا تتردد في طرحها. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.